अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आप देख रहे हैं रिज़्क़ का ज़रिया चैनल। इस वीडियो में जो आवाज़ आप सुन रहे हैं वो मेरी अपनी है, जिसे मैंने खुद रिकॉर्ड किया है और इसका हर लफ्ज़ मेरी अपनी तैयारी पर मुबनिया है। ये मुकम्मल तौर पर असल इस्लामी मौइद है जो ख़ास तौर पर इसी चैनल के लिए बनाया गया है। अगर आप रिज़्क़ की तंगी का शिकार हैं, अगर घर में बेबरकती महसूस होती है, अगर बार बार कोशिश के बावजूद काम नहीं बन रहा, या अगर दिल मुसलसल घबराहट में रहता है, तो ये वीडियो आप ही के लिए है। अगर आपको ये वीडियो फ़ायदेमंद लगे तो वीडियो को लाइक करें, अपनों के साथ शेयर करें और रिज़्क़ का ज़रिया चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि ऐसी ही दुआएं और इस्लामी रहनुमाई आप तक पहुंचती रहें। अल्लाह ताला हम सब की परेशानियां दूर फरमाए, हमें हिला रिज़्क़ अता फरमाए और हमारे दिलों को सुकून नसीब करे। आमीन या रब्बल आलमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या العظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه، من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم، إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بعزة الله وأعوذ بقدرة الله وأعوذ بمغفرة الله وأعوذ برحمة الله وأعوذ بسلطان الله الذي هو على كل شيء قدير. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ربنا أنزل علينا مائدة
من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت أبدا ذو الجلال والإكرام بيده الخير وهو على كل شيء قدير قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم اللهم إني أسألك تعجيل عافيتك وصبرا على بليتك وخروجا من الدنيا إلى رحمتك اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأظهره وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فأعطيني وإن كان أعطيني
وإن كان قد أعطيتني فبارك لي فيه وجنبني عليه المعاصي والردى. اللهم إني أستغفرك من كل ذنب قوي عليه بدني بعافيتك أو نالته قدرتي بفضل نعمتك أو بسطت إليه يدي بسابغ رزقك أم اتقلت فيه عند خوفي من ألا أناتك أو احتجبت فيه من الناس بسترك أو وثقت من سترك علي فيه بحلمك أو أفضلت فيه على كرم أفوك. اللهم إن استغفاري إياك مع الإصرار لوم وتزكي الاستغفار مع معرفتي بعسعد جودك ورحمتك أجز فكم تتحبب إلي يا رب وأنت الغني عني وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك وإلى رحمتك فيها من وأدفع فا أو أدفع فا يغفر لي خطايا